السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين اثاث ثقة. كما عودتكم اثاث ثقة دائما كاين جديد. بعد ما جبنا لكم الاميرة في ال blanc، اليوم جبنا لكم الاميرة في ال noir اللي خرجت الله يبارك، la couleur من اروع ما يكون، la finition دائما عند اثاث ثقة تلقاو عندنا la finition. خوتي و la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 50، la hauteur تاعها فيها 2 متر 25، اللي خرجت تحفة الله يبارك. درنا les supports تاعها في ال bleu، زدنا لها هنايا support في ال bleu ثاني بال design اللي درنا فيها 3 portes coulissantes، حاجة من نوع الرفيع. خاوتي نبداوكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى هاي لكم خاوتنا اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères عند اثاث ثقة دائما ندير لكم 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. نعاودو نقولوا la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها هاي لكم خاوتنا. la finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل. la finition هاي لكم خاوتنا. هنا درنا لها طاجيره، زدنا هنا tringle اللي خرجت قوة الله يبارك. نروحوا للباب ال troisième خاوتنا، هاي ليكم الباب ال troisième كذا ومثليه اللي درنا فيها 4 les étagères. انت كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات. وخاوتي دائما عند اثاث ثقة toujours تلقاو la finition كيما تشوفوا من برا تشوفوها من الداخل. هاي لكم خاوتنا. زدنا لها هنايا deux tiroirs coulissants، هنايا تركيه. la finition toujours حنايا نخدمو la finition، لا ما كانش la finition ما درنا والو. خاوتي وزيد نوريكم les tables de nuit تاعها. درنا هنا tiroir كبير داخل يلفت خيرك يلا. هنا درنا لها قاعة زجاجية في ال noir، هنا بال LED. و toujours عند اثاث ثقة تلقاو la garde-robe بال bleu، les tables de nuit بال bleu، la coiffeuse بال bleu ثانيك. خاوتي والمفاجأة كبيرة نزيد نوريكم ال banc تاعها اللي خرج تحفة الله يبارك. تفضلوا معنا خاوتنا شوفوا. درنا لهنا motif، الشورى تاعها بال finition حاجة شابة خاوتنا. ال petit dossier تاعها toujours يتبع la garde-robe، les tables de nuit و la coiffeuse، و toujours la finition. نروحو le lit تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. le lit تاعها اللي خدمناه بال anti-tache premier choix. ها ليكم خاوتنا حاجة شابه، الخدمة متقونه، التاج تاعو اللي خرج شباب بزاف الله يبارك. وخاوتي واش نقول لكم، ال banc تاعها نعاود لكم يخرج 1 متر 60 على 1 متر 90، ب les tables de nuit تاعو يخرج ب 2 متر 70. نزيدو نروحو خاوتنا la coiffeuse. la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك، خرجت fort. درنا لها 3 tiroirs، بسم الله. ها لكم خاوتنا. و toujours عند اثاث ثقة تلقاو la finition. نزيدو الزوج، ها لكم خاوتنا. و toujours حنايا نخدمو لها تركيه. درنا لها قاعة زجاجيه ثانيك. la finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل. وحنا خاوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله ماذا بينا تجوا لعندنا وزيدوا تشوفوا هذه la chambre اميره اللي خدمناها في ال noir، خرجت تحفة الله يبارك. وش نقول لكم، ماذا بيا وماذا بيا تجوا لعندنا ان شاء الله باش تكونوا نتوما عند حسن الظن تاعنا وحنا نكونوا عند حسن الظن تاعكم. خاوتنا واش نقول لكم، هذه la chambre اميره اللي درنا لها السعر تاعها 19800 برك. فيها التوصيل والتركيب مجانا من عند اثاث ثقة على 48 ولاية. خاوتنا واش نقول لكم، حنا خدمنا هذه الاميرة خدمناها في ال blanche اللي خرجت شابه، وحنا خدمنا هذه sur commande على حساب الطلبيات. الناس اللي طلبنا في ال commentaire قالوا لنا ماذا بكم لا تخدموها لنا noir، حنا درنا الطلبيه تاعكم وخدمناها لكم في ال noir، وانتم اللي حبيتوا ديروا الطلبيه تاعها في ال noir حنا رانا في الخدمة. على كل حال اتصلوا بينا وحنا رانا في الخدمة. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، السعر تاع هذه درناه ب 19 مليون و800 برك، فيها التوصيل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي واش نقول لكم، و toujours عند اثاث ثقة حنايا toujours تعرفوا هذا ال pack اللي دايرين حنا promotion. ال pack هذا واش فيه؟ فيه matelas D 30، sommier coffret، porte-manteau، زوج مخايل، مسند، وبوف تاع ريش. هذا au lieu اللي تشريه تاع 5 ملايين عند اثاث ثقة ب 3 ملايين برك. خاوتي واش نقول لكم، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا انا في الخدمة. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.